ريحه الفم فيك، ريحه الدخان، ريحه العرق، ريحه البصل، ريحه الثوم. شو هذا ولد عمي؟ كرعين مسخين، ما متهليش في روحك، سامح في روحك، مكاش كاع اللي يقيمك، مكاش مدام تشوف فيك. عندك شخص اخر يقول لك باللي راني باغي نكون top، راني باغي نكون بخير عليا، باغي نكون غايه، باغي نكون عندي شخصيه، باغي نكون عندي ثقة بالنفس، باغي يكون وحش. بصح انت مخلي روحك مسخ. بصح انا جبت لك الحل. الحل هو لو كان تنظف روحك، تخلي روحك toujours top، تحسن شعرك، تنقي ودنيك، تشري لوازم اللي تحتاجهم، وتبدا تنظف في اسنانك، تهلا في سنيك، خلي سنيك شابين. تخيل معايا شكون اللي غادي يجي يدير معاك affaire لو كان انت ما تكونش نظيف. شوفني انا كيف راني نهضر معاك، لو كان كاع ما تعرفنيش، بصح الحاجة الاولى اللي غادي تشوفها فيا هي شوف الانسان كي داير. تخيل معايا انا موسخ، تخيل معايا انا الشعر هكا نايض لي، انسان نظيف يجوا les affaires. اي بنت تتمنى تكون مع هذاك الشخص، parce que علاش؟ تقول لك شوف الانسان كي داير، شوف الشخصية، متهلي في روحه، تفوت عليه تشم فيك ريحه البارفان، تشوف سنيك تضحك، تشوف سنيك شابين بويدين. الناس راك حاسبهم ما تشوفش لغة الجسد. ماشي obligé تلبس الغالي، المهم الانسان يلبس قش نظيف ومحترم، الناس تحترمك. يكون النظافه، la simplicité، ثقة بالنفس تزيد كي تكون متهلي في روحك. هادو اللوازم اللي راك تشوف فيهم هادو لازم كاع يكونوا عندك. نوعدك لو تعمل هادو الاشياء اللي عطيتهم لك الان، لو تعملهم يعني تنظف روحك، غادي حياتك تتغير، وغادي المعاملة مع الاشخاص غادي تتغير، والبنات اي بنت تتمنى تكون معك. اعمل لي متابعه لا ماكش عامل لي متابعه، ونشوفكم في فيديو جديد.